أنا لقيتك وحبيتك وخليت قلبي لك بيتك، وسميت بنتي على اسمك، وشفتك شايرة بتضحك، وشفتها تشبه الجبن مع روحك وحنيتك. أخيرا لقيتك وما أظن أتقل ولا أكل خليه يتبهدل، ولو جاياك حأستاجل عشان أنا وأنت نستقبل وما دايره ويتأجل. وليه بس أحسبك وأتقل وأنا لقيتك وحبيتك؟ خلاص مش أنت حبيتني حتفضل جنبي طوالي؟ مش بيناتنا بس حيزيد وحيطول بينا في العالي؟ مش انت وعدتني نتشارك وحالك يبقى من حالي؟ بس انتي اشوفي في عيونك ودمعتي قبل ما تنزل احس يا غالي بشلونك. ولما اخاف اجيك انت، ولما اضيق اجيك انت، ولما اضيق عليك مني وكل الناس يخلوني وأكون بس نفسي أهدى وأروق وأرمي حمولي وشلوني. أجيك يا غالي بس انت وتجيني وتربط القلب تصوني أنا أصينك. مش أصل الريد أساسه تكون أعز الناس وأغلاهم، وكل الناس يكونوا بكفة وانت بلا فكرة أسواهم. مش أصل الفكرة نتفاهم تكون بيتي وأكون بيتك. أصدق وعدك اللي قلته وما أخاف لحظة تتغير، ولا على فرقة تتأثر، ولا أحاول ولا أفكر عليك أنا مرة يوم أتكلم. وأنا أساساً بفتش فيك سنين وتملي جمعتنا، وربنا لما تصيب قدر وما صدقت لاقيتك وحبيتك. فحفظ أكبر الريدة وإنت تكبر الريدة، ونتنافس منو الأقدر، ولا أثقل ولا تثقل بدون تعب عشان ألقاك، ولا أكون ليك أمنيتك تكون بس انت راحتي، وأكون قريبة حبيبة تربيتك. نكون أنا وانت أحلى اثنين نفتش في بعضنا سنين، وبس جمعتنا مرة حنين. لقيتني يا أنا لقيتك، لقيتني يا أنا لقيتك قدر ما انت حبيتني، وأكثر حبة حبيتك.